بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا قابل توبة آدم يوم عاشوراء، يا فارج كرب ذي النون يوم عاشوراء. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم. يا الله يا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء، يا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم. يا الله يا مغيث إبراهيم من النار يوم عاشوراء، يا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشوراء. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم. يا الله يا مجيب دعوة صالح في الناقة يوم عاشوراء، يا ناصر سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يوم عاشوراء. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم. يا الله يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، صل على سيدنا محمد وعلى آله. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم. يا الله سيدنا محمد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وقض حاجاتنا. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم. يا الله في الدنيا والآخرة وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم. يا الله وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم. اللهم اقذف في قلبي رجاءك وقطع رجائي عمن سواك حتى لا
أرجو أحدا غيرك. اللهم وما ضعفت عنه قوتي وقصر عنه أملي ولم تنته إليه رغبتي ولم تبلغه مسألتي ولم يجر على لساني مما أعطيت أحدا من الأولين والآخرين من اليقين فحصني به يا رب العالمين. يا الله يا قابل توبة آدم يوم عاشوراء يا فارج كرب ذي النون يوم عاشوراء سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم الكريم. يا الله يا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء يا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم الكريم. يا الله يا مغيث إبراهيم من النار يوم عاشوراء يا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشوراء سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم الكريم. يا الله يا مجيب دعوة صالح في الناقة يوم عاشوراء يا ناصر سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يوم عاشوراء سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم الكريم. يا الله يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على سيدنا محمد وعلى سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم الكريم. يا الله سيدنا محمد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين واقض حاجاتنا سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم الكريم. يا الله في الدنيا والآخرة وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم الكريم. يا الله وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام
والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم. اللهم اقذف في قلبي رجاءك، واقطع رجائي عمن سواك، حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم وما ضعفت عنه قوتي وقصر عنه أملي، ولم تنته إليه رغبتي، ولم تبلغه مسألتي، ولم يجر على لساني مما أعطيت أحدا من الأولين والآخرين من اليقين، فحصني به يا رب العالمين.